صباح الخير. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. كي صبحتوا، كي راكم دايرين؟ صبحتوا غاية، ان شاء الله تكونوا بخير. روتين جديد وفيديو جديد كما تشوفوا. الصباح دوكا راني نايضه، راه مازالت 7:30، غتكون عاد الظلمة. راني نايضه هنا نوجد لولادي القهوة والزوج باش يروحوا يقرا والزوج يروح يخدم. وجدت لهم هنايا ندير الرب والدهان، وراجلي هنايا ياكل، يبغي يشرب زيت، ياكل زيت زيتون صباح. راني دايرة هنايا الحليب يفيض، وراني دايرة ال presse تطلع، ودوك نحط لهم يتقهوى ونسقد لهم يقرا ونكملوا الروتين تاعي تاع نهار اليوم. هنايا دوكا صاي ولادي راحوا يقراو، هي سقدتهم، لميت هذوك الماعين تاع قهوة، وهنايا عجنت الكسرة، ندير تحتها بسينه، هنايا ندير المحامي تحتها باش في ساعة تخمر. وعندي هاد الماعين بيتهم الغالب ما قديتش كل خطره وكيفاه، خاطرش ما نعجزش نبيت كلشي نقي صباح لي كوزينة نقية كل خطره وكيفاه، الغالب ما قديتش بيتهم. المهم قلت لكم عجنت، غادي نغسل الماعين ومن بعدها عاود نصب الفطور، غادي ندير لوبيا ان شاء الله. وباغي نرغوي هنايا هاد الطابله قلعت لها الطواسيري تاعها القديم، غادي نرغويها مليح بالجافيل والايزيز، ونركب لها طواسيري جديد اللي كنت وريته معكم في واحد الفيديو تاع المشتريات. هاد الكراسة تاني قلعت لهم الغلافات تاعهم، ها هما دوك نغسلهم راهم مسخين، نغسلهم ونشفهم ونعاود نردهم. نرغوي هاد الطابله بالجافيل والايزيز ونركب لها طواسيري جديد. الطواصير تاعها اللي يجي لاصق فيها، شوفوا نقيته، هادو قعدوا لاصقين خاطش قعدت اللي مبرقع جهة بجهة، هي قلعته كاع قلعته، كاين باقي غير واحد شوية كيما هادو كلشي ما بغاش يطير لي. معليش غادي نرغويها غير مليح هكا بجافيل وايزيز ونركب لها طواصير واحد اخر جديد. كان في خاطري هذاك الطواصيري تاع رمضان كريم، هي لقيتهم عاد ما جابوهمش، كي نخرج خاطر الجاية لقيتهم ان شاء الله نشريه. دوك هنا نتايا نتبع لها رجليها من تحت، المهم نغسلها غاية باش كنركب لها طواسير نركبها على النقه، نكملها نشفها وكاع ونعاود نولي لكم. نقيت هاد الطابله مليح، شوفوا بجافيل وايزيز، انا مخليتها تنشف غاية عاد نحط لها الطواسيري هكا باش ما نحطش الطواسير على التنفاخ، من بعد هي بقيت لك لي الريحة. نتبع هنا الكراسة هادو كاع نمسحهم مليح باش من بعديها كي نرد لهم الغلافات تاعهم نردهم على النقه. نكمل كاع نمسح هاد الكراسة ونركب لها طباصيري. هنايا صاي مسحت هذوك الطباس، قلت لكم الطباسه الكيس الكراسة مسحتهم غاية. الطابله تاني نشفتها، شوفوا الطباصيري هذا اللي ركبته جديد جا شباب، جا علامة، جا خير من الاول. شوفوا كي جا شباب، جا روعه. دروك نمشي نغسل هذوك الماعين باش ننصب الفطور ونعاود العجين تاني. هنا صايرة خامر شوية، دوك نعاود له، ندير له، نعاود له زاوجه، نغسل هذوك الماعين نروح نكمل صوالحي، نتلاقاو من بعديها. وانا صاي كملت هذوك الماعين، دوك انا نصب غير الفطور ونروح نلمد هذيك الكسوة اللي كنت شاركتها معكم فيديو خطاي فات، راه عاد منشورة نمشي نقلعها. هاي نقلعها هنايا كاع نديرها في السلة، صح راها ناشفة مليح، نقلعها نديرها في السلة، والوقت اللي نكون قاعدة عاد نجمع عليها نطبقها. ياك انا نطبق نغسل ونشلل وننشر، بصح تطبقها نكرهها والله لا تدوخني كي نكون نطبق فيها. donc كما كاع نقلعها نديرها في السلة ونوخرها على جهة، ومن بعديها كي نكون قاعدة عاد نجمع نطبقها. غادي نحل الثقة تاع البيت هنايا، راه كاين شوية السمش بصح فيها الريح، بصح معليش نحلها هكا شوية درت هو نتكو السمش بصح فيها الريح، نحل هكا الدار شوية هوا شوية هكا ونبلع. وهنايا نفضت هذوك التلايق كاع، عرفت الفراش تاع ولادي اللي رقدوا فيه، هذوك الحيف خليتهم لهم خاطش اليوم يقراو غير نص النهار، دوك يوليو ايا هما في ساعة كي يجوا بغاو يتفرجوا يتغطاو هنايا، خليت لهم هذوك الحيف. نقيت قلت لكم قاعدة ال hall هنا، باقي لي هاد l'aspirateur tapis دوك ن aspirer. عندكم قطتنا تلعب tapis، عندكم كي رانا ديناه ولادي، غادي دوك ن aspirer في l'aspirateur. ولدي هنا مجمع يتفرج، راه يستنى هنايا بغي اليوم ان شاء الله دوك يجيب باه يديه له ال vaccin تاع هذيك تاع الشلل، صاي التالية دار الاولى ديك تاع التطعيم وتزاوجه، واليوم يديروا له الابره. ايوا قلت لكم دوك ن aspirer ال tapis والفطور راه يطيب، وهنا راني نطيب في الكسرة، مازال الحال عاد 10، كملت صوالحي بكري. ايوا دوك كي نكمل الكسرة نصلح الارض ونضرب فيها تشفيفه. ايوا وهذه هي، نتلاقاو من بعديها. عندكم القطة وراها راقده، انا دايرت لها بلاصة تما تحت الصوفاج باش يجيها الحمير. وهنا صاري طيبت الكسرة، فطوري راه واجد. شوفوا ديك الكسرة كي جات معاها، ما شاء الله جات روعه. درت لهم قلت لكم اللوبيا، وهذه فلفله كانت عندي باقيت لي من العشاء تاع البارح، البارح كثرت فلفله كنت قاعدة لي، درت لهم اللوبيا بالخضره واللفت، جات روعه. وهنا راني نحط لهم باش يفطروا. وكان هذا هو فطورنا، ربي يدومها نعمه ان شاء الله ويرزق كل محروم ان شاء الله. قولوا امين. قولنا امين. ولدي قال لي قلنا امين. هي هذه هي، نمشيو نفطروا ونتلاقاو من بعدها نكمل الروتين تاعنا تاع نهار اليوم. عند كل حال هنا كي راه الحال مشمس شباب غير خارجه. وهنايا الشيرات راها 3، هي نص درت 3 يطيب. وهنايا راني دايرة عاد ما غلاش الماء باش يفور لي التمر. نقيت هنا التمر هذا تاع حميره، نقيته هنا دايرته هنايا في الكسكاس، باغي نديرها يفور. غادي ندير لهم ان شاء الله الرفيس. انا حق كنت باغي ندير لهم غير فطيره، والله لا عجيت. ايا صليت الظهر مشيت غطيت لما عينو ما غسلتهمش. عندكم ما عين تاع الفطور معدام قاعدين، دوك نتقهواو ونغسلهم نيشان مع تاع القهوة. قلت لكم هنايا ندير لا تيطيب، وراني دايرة هنا نقولوا لي التمر حميره يفور، باغي ندير لهم الرفيس. قلت لكم انا كنت باغي ندير غير فطيره والله لا عجيت. ايا راه عندنا واحد الخدامة هنايا، وهي قال لي راجلي ديري لنا الرفيس. عيني باغي ندير لهم دوكا لا تبدا يطبخ نقص عليه. باش يجي مجمر. وهنايا قلت لكم ندير الاخر، دوك نخدم ماشي ندير المبسه باش ندير رفيس، نعاود ندقه ونكملوا الفيديو تاعنا. كما قلت لكم غادي ندير المبسه، مبسه باش ندقها باش ندير بها الرفيس. نمشي نشعل قبل الطاجين يحمى، نسيته. هاي هنا بسستها غادي نلمها في الساع، هيا ونديرها طيب. انا شعلت على الطاجين يحمى، بسستها مليح بالسمن. هي معليش ماشي شرط نبسس، كاين اللي يديرها حتى بالفطيره، شحال من خطره نديروها غير بالفطيره الرفيس، بصح زعما صح يجيب الرفيس تاع المبسس يجي خير. دوك نلمدها هنايا ونديرها، نعاود نديرها طيب، نلمدها ونديرها في الكراسة ونديرها طيب. هنايا كراستها غادي نديرها طيب ونوليكم. هنا داك التمر صافار، القلعة نديرها هنايا في مرميطه. ندير عليه القرفه، هنايا دقيت شوية قرنفل، غير واحد شوية تاع قرنفل يعطيه واحد البنه مخيرة. انا دائما في الرفيس ندير قرنفل والقرفه هكا. دوك ندير عليه السمن، هنايا غادي ندير السمن. هنا التمر حامي، دوك غادي يذوب فيه السمن، السمن ولا الدهان، بصح هي بالسمن الرفيس بالسمن يجي خير. هكا غادي نديرها يذوب فيه داك التمر باش نشوف المبسه نقلبها. كما هكا دوك نبقى غير هكا بالمغرف، خاطر حامي نبقى هكا بالمغرف ولا السقاية. كما هكا ندخل السمن في الدهان مليح، السمن في الدهان، شوفوا السمن في التمر مليح. دوك تيذوب لي داك السمن، دوك نديرها فوق النار، نقص عليه شوية ونخلي تيذوب داك السمن. وهنايا المبسه راهي طيب، ها هي قلبتها على الجهة الاخرى، نخليها عاود تحمر الجهة الاخرى وندقها بالدقاق. هنايا طابت هذيك المبسه، غادي نحطها في الطبق وندقها هكا. حنايا نديرو الرفيس، غادي ندقها كيما ها، هاتلي تشوف دقي صحيت، وندقوها كيما ها. هذا هو رفيس هلانقاد خيتي. حنا نقاديه نديرو الرفيس كيما هكا. غادي نكمل ندقه كاع ونعاود نولي معاكم. دوك كي ندقه كيما هكا، هذاك الخشين اللي بقى لي خشين دوك غادي نفرزه، هذاك اللي بقى لي حبته خشينه نديرها يفور، وهذاك الرقيق نحيره في الطاجين. تبغوا تحيروا تبغوا ما تحيروش، انا خاطر شحال من خطره ما نحيرهش، كي نكون دايرة بس محمرتها مليح ما نعاودش نحيره، ولا غير للدار ولا كيما هكا ما نحيروش. بصح كيما نقولوا تاع الحطه وتاع الضياف وتاع الهمه والشان، اللي لقيت حمار ويجي شباب، وداك اللي يجي خشين نفوروه، والرقيق كيما قلت لكم نحيروه. غادي نكمل كيما هكا ونعاود نوليكم. هنا صاي كملت دقيته، شوفوا انا ما غادي لا نحيره داك الرقيق، ما غادي نحيره ولا غليظ ما غادي نفوره. انا كان باغي نخرج الخدامة برا يتقهواو، هي الساعة قال لي الخدامة روحوا، هي غادي نديره كيما هكا نيشان وصاي تاع هكا ويجي شباب. بصح كيما قلت لكم تاع الضياف وكاع، هذاك الغليظ نفوروه والرقيق نحمصوه نحيروه نحمروه باش يجي هذاك الرفيس حمر شبيه. هنايا شوفوا لي كي ذوبت هذاك السمن في التمر، ذوبته مليح ورفست هذاك تاني التمر مليح. انا هذه غادي ننقص، غاديش نديره كاع خاطش ياسر. انا كي هكا ندير رفيس ندير كيما هاك، نقلع شوية من هذا التمر اللي خدمته وندس شوية من هذاك المبسس اللي دقيته كيما هكا، ندسوه وندس الاخر يجيش ضيف غفلة ولا غير نعجنه وصاي يكون واجد كيما هكا حنا نديره. دوكا غادي ندير غير نص خاطر راه ياسر. هاك. هذا غادي ندسه وهذا غادي نعجنه دوكا باش نتقهوى ان شاء الله. كما هكا هذا غادي ندسه وهنايا غادي نعجن باش نتقهوى. شعل هذا الضوء هنا يشعل هيا وين ضويت. كما قلت لكم ما حيرته ما فورته، هاي دقيته هي وصاي. هاي شعل ضوء، هاي شعل ضوء. هكا غادي ندخل يدينا عجنه. صاي دوكا عجنتها والرفيس تاعي واجد. شوفوا كي نحيره ونفور داك الخشين يجي حمر على هكا، كي نكون محيره الاخر هذاك الرقيق. شوفوا هذا هو الرفيس تاعنا. هكا وهذا كما قلت لكم غادي نلمه دوك نديرها في porte-manger وندسها في الفريجيدير غير لتحت ماشي في ال congélateur. هكا تجيكش عندك حد مش واحد غيف غفلة ما تعرفوش كاع الطريق شا تجيب، نلقى شا نحط. انا كيما هكا ندير، كي ندير بس مسمن تاني ندس حبات، ندير كاش كاطو ندس حبات، يجي ضيف غفلة نلقاو شنو نحطو. هذا قلت لكم دوك نديرها في porte-manger نكونجليه، وهذاك ثاني دوك نديرها في فرجيدان. هو غادي غير منا الغدوه ان شاء الله، انا ما غاديش ندسه بزاف دوك منا الغدوه ان شاء الله. الا جاو الخدامات ثاني نعاود نديره لهم وصاي. هذه هي دوك نوجد لاتاي هذاك اللي طبخ، غادي ندير له الفليو ونحطو باش تقهويه. نروحو تقهويو. هي هنايا باغيين تقهويو، حطيت لهم داك الرفيس ودرت لهم لاتاي مشحر. الله الله، روح تقهويو، روح لباباك. هذه هي قهوتنا. ربي يدومها نعمه ان شاء الله يا ربي عليا وعليكم ان شاء الله، قولوا امين. وهذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، ما تنساونيش بال j'aime وال partage حباباتي، وتبقاو على خير، نتلاقاو الخطرة الجاية.